أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالاخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم واولئك هم المفلحون ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليدل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين وإذا تطلى عليه آيات مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم